السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. انا معاكم مي راغب. هنعمل مع بعض النهارده وصفه بسكوت الزبده بتاع العيد. مش بسكوت النشادر، بسكوت الزبده. هيطلع معاكي احلى وصفه لبسكوت الزبده على الاطلاق. انا معتمداها بقالي 3 سنين والحمد لله عمري ما بغيرها. هنعملها بالمقاسات بتاعه الاقماع المختلفه واوريكي تستخدميهم كلهم ازاي. انا واثقه ان انتي بعد ما تشوفي الوصفه دي وتجربيها هتعتمديها زيي بالظبط. تعالوا مع بعض نشوف المقادير بتاعتنا ايه. هحتاج كوبايتين ونص من الزبدة الطرية، طرية مش ساقعة وتكون وبرده مش سايحة. 3 كوبايات ونص من الدقيق، كوباية وربع من السكر البودرة، معلقة كبيرة لبن، معلقة كبيرة من النشا، وبيضتين. أول حاجة هنزل الزبدة بتاعتي والسكر وهبتدي أضربهم لحد ما يهيشوا تماما. احنا عارفين ان الحتة دي بتفرق جدا في البسكوتة بتاعتي. أضرب كويس جدا لحد ما تهيش بالشكل ده. بعد كده هنزل بالبيضتين والفانيليا وهضرب تاني. لازم معلومة مهمة جدا، البيضتين لازم يكونوا خارجين بره التلاجة على الأقل قبليها بساعتين، علشان لما يتضربوا وهم درجة حرارة الغرفة ما يخلوش الزبدة بتاعتي تفصل. هضرب كويس جدا زي ما انتوا شايفين كده. لمت العجينة معايا. هنزل دلوقتي بمعلقة كبيرة من اللبن بالشكل ده. معلقة واحدة فقط على الكمية دي، معلقة واحدة فقط. لو حبيتي تضافي الكمية بيعملي معلقتين. وهضرب اللبن هنا. يعني فايدته ان هو بيخلي البسكوتة تقرمش شوية وتفرق شوية عن البيتي فور، لان يعني عشان ما نقولش مثلا ايه الفرق بينه وبين البيتي فور، هو لا بيخليها انشف شوية هو والنشا. هنزل كل الزبدة اللي موجودة في المضرب زي ما انتم شايفين كده. وبعد كده هبتدي انزل بالدقيق بتاعي. طيب الدقيق بتاعي ده دلوقتي عندي 3 كوبايات ونص. هعمل فيه ايه؟ هجيب بوله كده، اي بوله، واشيل منه معلقه من الدقيق واحط مكانها معلقه من النشا. يبقى انا زي ما عندي دلوقتي 3 ونص من الدقيق، شلنا منهم معلقه من الدقيق وحطينا مكانها النشا. وهنزله كله بالشكل ده وهقلب. مجرد هقلب، يعني انا مش هعجن هنا علشان الدقيق ما يعمليش العجن يعمل عرق للبسكوت. خليه ما يتشكلش معايا كويس وهيخليه بيشد بس. زي ما انتم شايفين كده الوصفة كريمي جدا جدا وهو ده المطلوب. هنستخدم اول قمع المشط الرفيع. بصوا بالشكل ده. هبتدي اخلي المشرشر فوق والمستقيم العادي تحت بالشكل ده. بصوا الوصفة ناجحة جدا. بصي البسكوت بيمشي معايا بمنتهى السهولة في القمع. زي ما انتم شايفين بالشكل ده. خلص الكمية بتاعتي كلها بالشكل ده. هدخلها فرن 180 لمدة 25 دقيقة فقط لحد ما تاخد اللون الحلو اللي احنا بنحبه. طبعا فرني كل واحد فرنه بيعتمد على الحرارة بتاعته. بصي شكله عامل ازاي، رسمته ما اتغيرتش، ما فرش، المقادير مظبوطة مليون في المية. انا واثقة ومتأكدة من كده. تعالي مع بعض نشوف الشكل بتاع الوردة ده بيتعمل ازاي. ده الشكل اللي احنا بنشتريه من بره، معظم المحلات بتعمله، اللي هو بيبقى تخين شويه. بصي ده اللفه بتاعه الورده، عشان حد سالني قال لي بتعملي الورده الملفوفه دي ازاي. بلف زي ما انتم شايفين كده واقطع زي ما انتم شايفين. بتاع المحلات ده بتلفي، بتنزلي بالشكل ده وتعملي ايه، يعني بتعملي في الاخر كده، بتضغطي ضغطه كده في الاخر بالشكل ده. هو ده الشكل اللي معظم المحلات بتشتغل بيه. وده المشط التخين. بصي ده المشط الرفيع وده المشط الكبير شويه، بيخلي البسكوته اكبر شويه. شوفي المناسب ليكي واعمليه. انا جربت لك كل المقاسات بالشكل ده كده. بصي بس خلصته كده. هدخله الفرن زي ما احنا اتفقنا نفس التسوية. وبس كده خلاص عملنا احلى بسكوت ممكن يعني تتخيلوه في الدنيا. ريحته وطعمه تحفة. ده الشكل الاخير اللي احنا عملناه، الحجم التخين شوية، المشط التخين. وده الشكل الوردة ما اتغيرش شكله ولا اي حاجة، وتحفة جدا. وده الشكل اللي هو الوردة اللي احنا دايما بنشتريه من اي محل. وده الرفيع شوية. شوفي المناسب ليكي واعمليه. وما تنسيش تعملي لايك وشير، واستنوني في وصفات تانية كتير من وصفات العيد. وكل سنة وانتم طيبين.